Braveheart، هايمش يمكن كان اسمه، هذا اللي هيك هيك ابو الدقن اللي بيضرب، عرفتي هيك. انا ما بحسن العب دور اول مبدئيا. السينما والمسرح تحديدا. السينما هلا انا ما عندي كثير خبره بالسينما، كوني شاغل فيلمين سينما بس، والفيلمين اللي لعبت فيهم ادوار حلوة بس هن الافلام سيئه، يعني ما بتخيل حالي انا بشيل دور اول. صوته بجوز، عنفوانه بجوز، اندفاعه. كان في صبية هلا عم بيقولوا لي صارت نجمه كثير، بس كان في صبية كثير حلوة ولعبنا انا وياها اكثر من مرة، وكان في هيك تناغم حلو انا وياها قدام الكاميرا. رنا شميس، يعني عبد الحكيم، حكومة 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 حبيبي هذا كلهم والله كلهم مؤيد معارض. هلا المؤيدين انا ما بشتغل معهم، فارس والله ابو سمرة، سامر برقاوي، اصاله، اصاله، الاصالة.